participants اللي يلاه التحقوا بنا. Et bon, donc on a une petite pause et par la suite, deuxième chapitre, اللي غادي يكون فيه le design. يعني كيفاش تقدر دير لو شوا ديال سيليكسيوني السيستم ديالك سواء فرونت اند ولا باك اند، اي ميم اوسي شنو هما لي زابليكاسيون اللي تقدر تخدم بهم بور فاسيليتي لي شوز. اوكي دونك 10 مينوت ونرجعوا ثاني. داكور سي بون اوكي شكرا ميرسي بوكو. اوكي كتلقى دي اس تيغي 2 سي دي 2 CD, c'est-à-dire une caméra IP. DS, c'est-à-dire un produit de Hikvision. D'accord? 2 CD, par la suite, 2. Maintenant, le premier chiffre, ça signifie c'est quoi la ligne. يعني شنو هو la ligne, شنو هو la ligne de produit اللي نتوما خدامين بها. اللي معروف بزاف في الماروك في le marché marocain et même aussi pour les séries de distribution. Pour les parties de distribution, deuxième série اللي كتكون بزاف. باش كاينين d'autres كاميرا اللي كيكونوا دو 5e série 7e série. كل ما كانت 3e série كل ما كانت مثلا لو تيب ديال لا لين ولا لا سيري اللي يجي الكاميرا كل ما كانت بيان سور لا بيرفورمانس ديالها طالعه بزاف وكل ما كانت ديدي سولمون بوغ لي بروجي. اما بالنسبه لا بارتي ديستريبيسيون كتلقى 2 بحال هكا. بار لا سويت كتلقى ان دوزيام شيفر. هاد لو شيفر الثاني اللي غادي تلقاه نكتب يعني انا مثلا اكس ça signifie l'apparence ديال الكاميرا ديالك. باسكو il s'agit d'une caméra اللي هي étanche ou bien caméra اللي هي doom ou bien turret ou bien mini doom ou bien box fish eye ou bien boulette aussi étanche يعني ou bien doom ou bien boulette اللي كتكون professionnelle ou bien 2H. donc هنا كيما شفتوا معايا هنا le deuxième chiffre ça signifie toujours l'apparence ديال الكاميرا. Mais question اللي غادي تقدروا تطرحوا ليا تقولي فوالا عندي اني لو 20 et le 21 le 26 et le 26 هما بجوج بهم دو كاميرا دوم et كاميرا étanche. La réponse بالنسبه لهاد لا كيسيون سي كو بالنسبه ل 20 21 سي اون كاميرا لونتي فيكس. اوكي et بالنسبه ل 26 27 سي اون كاميرا فاري فوكال. دونك ملي كندويو على لونتي فيكس ميم اوسي حتى 2H واخا ما مكتوباش هنايا سمحوا لي. اوكي دونك 2H واخا ما كاينش هنا حتى هي سيت الكاميرا توريت فاري فوكال. الوغ ملي كندويو حنا مثلا فاري فوكال ولا لونتي فيكس سا سينيفي كوا سا سينيفي واش الكاميرا كدير لي ان زوم اوبتيك ولا لا. اوكي دونك كاينين لي كاميرا اللي كيكونوا دو لونتي فيكس كتلقى مثلا 2.8 4 6 ملم اي هاد لي جون دو كاميرا ما كتقدرش دير بهم ان زوم اوبتيك ولكن بوغ ان موديل ديال 2 ميغا سمحوا لي الا خديت انا مثلا ان موديل ديال 2 ميغا 2 ميغا بيكسل. اوكي وعندي انا اون كاميرا ديال 6 ملم. دونك انا عندي هنا غادي نحط 6 بور لا ديستانكسيون ديال هيومن فيس يعني الفيزاج ديال ليتر هيومان خاصنا تكون او ماكسيموم الكاميرا باش بعيده على هذيك لا بيرسون تكون 3 متر. بور لا ديستانكسيون ديال الكاركتيرستيك ديالو خاص يكون بعيد او ماكسيموم على الكاميرا دو 6 متر. بور لا ديستانكسيون ديال لو كومبورتمون ديالو خاص يكون بعيد على الكاميرا او ماكسيموم دو 12 متر. دونك هذا الموديل هذا الي ديدي بور لي كاميرا ديال 2 ميغا بيكسل. باغ لا سويت غادي تطرح لي كيسيون تقول لي فوالا بوغ لي كاميرا ديال 4 ميغا 5 ميغا 8 ميغا كيفاش نقدر ندير انا لو كالكول ديالي. هنا كتكون واحد لوجيسيال اللي كتسمى لينس سيليكشن. باغ لا سويت غادي نوري لكم باش تقدروا تجربوه نتوما شي فو فريمون تري اوتيل. مي في ليكزامان غادي تلقاو دي كيسيون على هذا الطابلو. ان دوزيام اكزومبل سي كو الا كانت عندك اون كاميرا ديال 12 ملم 12 ملم بوغ لا ديستانكسيون ديال الفيزاج ديال ان ايتر هيومان كنشد 12 جو في ديفيزي باغ 2 هي 6 متر. دونك او ماكسيموم هاد السيد هذا باش نقدر ندير انا ديستانغي الفيزاج ديالو ابارتيغ ديال الكاميرا خاصو يكون بعيد على الكاميرا هو او ماكسيموم 6 متر. بور لا ديستانكسيون ديال الكاركتير ديالو الكاركتيرستيك ديالو يعني واش طويل واش عريض ايتترا خاص يكون بعيد على الكاميرا او ماكسيموم ب 12 متر.
Et pour distinguer le comportement ديالو خاص يكون بعد الكاميرا maximum 2 fois x يعني 2 fois 12 هي 24. Ok, كما قلت لكم ce tableau là il est dédié pour les caméras 2 mégas. Et par la suite pour les autres types de caméras راه غادي يكون عندكم داك اللوجيسيال ولا غادي يعاونكم في لا سيليكسيون ديالو. كاينه حاجه اخرى خاصنا نردوا ليها البال سيرتو في لي كاميرا توربو اتش دي سي كو كيكونوا دي كاميرا واش يعني كاميرا 4 en 1 ولا لا 4 en 1 سي دي بان الكاميرا تقدر تخرج لي لي 4 تيب دو سينيو انالوجيك مي ما كيكونوش كاملين اون ميم طون ما كيكونوش كاملين خارجين على فوا مي كيكون عندي واحد لو بوطون دو كوميتاسيون هو اللي كنقدر نكوميتي به مثلا من تي في اي لا اتش دي السي في اي السي في بي اس مي خاصني نرد البال واحد الحاجه سي كو بالنسبه لهيك فيزيون فاحنا كنخدموا بالتي في اي مثلا لي زوطخ مارك تيل كو باغ اكزومبل دهوا فهما كيخدموا بالسي في اي حاجه وحده اللي نقدر نقول لكم سي كو ما كايناش ان ديفيرونس في التيب ديال الستريم اللي غادي يوصلك وحتى في لا فلويديتي حتى لا كاليتي ديال الستريم اللي واصلك كتكون سولمون ان ديفيرونس ديال ليكليراج واش طالع ولا لا ولا ميم اوسي واش الستريم اللي واصلك واش هو كونسونطري بزاف في لا كولور روج ولا فيغ الفيغ مي ما كتكونش اون ديفيرونس دو كاليتي اوكي يعني تقدر مثلا تاخذ اون سوليسيون سوا كومبليتمون هيك فيزيون او بيان الا كان شي انستالاسيون قديمه والكليان ما باغيش يبدل لي كاميرا زيدو سولمون لو دي في ار اللي غادي تكون فيه لو 4 لو 5 en 1 اوكي دونك هذا سي كونسيرنو لي كاميرا وعقلوا مزيان ما كيكونوش كاملين خارجين اون ميم طون مي بيان سور خاصك هذاك لو بوطون دو كوميتاسيون هنا سولمون ان اكزومبل ديال هذاك لو طابلو كو جو فيان ديكسبليكي Ok, donc la résolution. Donc c'est quoi la résolution بالنسبة للكليان باش تقدر تشرح عليه La résolution ça fait nombre, ça fait référence au nombre de pixels de couleur, de points de couleur individuels dans une image. C'est-à-dire que ملي كتكون عندك une stream ولا واحد ليماج قدامك نتايا كل ما كانت هذيك ليماج لا الكاليتي ديالها طالعه يعني كتبان لك فيها لو ديتاي بزاف يعني واحد ليماج اللي هي مزيانه وكنقدر نشوفها مزيان c'est-à-dire بان لا ريزوليسيون ديال هذيك ليماج طالعه بزاف يعني لومبر دو بوين دو كولور اللي عندي في هذاك ليماج كبير بزاف هنا ناخذ ان اكزومبل مثلا عندي هنا واحد لو ستريم ديال 720 بيكسل كاميرا عطاني 720 بيكسل يعني الكاميرا 4K ملي كندير انا واحد لو زوم نيميريك ملي كندير واحد لو زوم نيميريك على هاد لا بلاك دونك كنقدر مثلا بالنسبه لهاد لو بروميير سيناريو جو بو ديستانكي هادوك لي بيكسل اللي كاينين دوك لي بيكسل كيبان لي بحال دي كارو بحال دي بتي كارو بحال هكا وكل بيكسل فهو كيكون متكون من الار جي بي كيكون متكون 3 ديال لي ليد انا كان جو بارل دو بارتي اكرون يعني في ليكرون اللي قدامك انت دابا في البيسي ولا في التليفون كل بيكسل كيكون فيه 3 ديال لي كولور ار جي بي ريد بلو غرين والبروسيسور اللي عندك انت في ليكرون ديالك فهو اللي كيبقى كيكوموندي هذوك لي 3 ليد دو تيل فاسون باش انها تسيموليك ان تيل كولور مثلا الا كان عندي مثلا هاد لو بيكسل بالضبط هاد لو بيكسل بالضبط فهاد لو بوين مكوموندي جي و بي باش يكونوا ما خدامينش ونكوموندي سولمون الار باش تبقى خدامه او ماكسيموم وهنا فين كيبقاو كيتسيمولو لي كولور في لي مونيتور اللي عندكم داكوغ هذا سي بوغ اون كاميرا ديال 720 بيكسل اي اون كاميرا ديال 4K اون كاميرا ديال 4K واخا مثلا درت اني ان زوم نيميريك على هاد لا بلاك دو بوبليسيتي توجور عندي لا بوسيبيتي باش نشوف هاد لي ديتاي يعني دوك لي بيكسل ما كيبقاوش يبانوا ليا سيتادير كو le nombre de pixels اللي عندي في une caméra 4K elle est très grand en comparaison avec le nombre de pixels اللي عندي انا في كاميرا ديال 720 بيكسل داكوغ دونك ملي غادي نرجعو نشوفو هاد الحاجه ميم اوسي حتى في لافيشاج كندويو على le field of view ولا plutôt le champ de vue et même aussi la distance focale دونك كنت كنعاود لكم بليزيور فوا distance focale كنقول لكم 12 ملم 6 ملم etc ça signifie quoi ça signifie que هذيك لا ديستونس فوكال ça signifie la distance entre la lentille et le capteur يعني ما بين لا لونتي ديال الكاميرا ديالك et الكابتور ديالها اوكي كاينه اون ديستونس ديال بتيت اف سوا 12 ملم كتكون هي صغيره بزاف كتكون لونيتي باش كتحسب كتكون بالمليمتر اي كلما كبرات هذيك لا ديستونس كلما كنقدر ندير انا ان زوم اوبتيك سيتادير كو ملي كتكبر لا ديستونس فوكال بون اف مثلا بتيت اف هنايا اون فوا كنكبرها بيان سور كنقدر ندير انا ان زوم داكوغ دابا غادي نشوف شنو هو الامباكت ديال الزوم اللي غندير انايا
الا الشومه مثلا معايا هنايا في هاد الستريم الاول اللي واصلني انايا، عندي هنايا مثلا كنت في الفاري فوكال كانت عندي 50 ملم، مي درت ان زوم اوبتيك. ان زوم اوبتيك هو انني كبرت لا ديستانس فوكال ديالي. وباش انك تقدر تكوموندي لا ديستانس فوكال واش تكبر ولا تصغر، خاصك ضروري تكون عندك كاميرا فاري فوكال ولا كتلقى لونتي موتوريزي. هذه ضروري خاصها تكون عندك باش تقدر دير نتايا لو زوم اوبتيك. ملي درت انا ان زوم اوبتيك داكوغ، وصلت اون ديستانس فوكال ديال 135 ملم entre le capteur et la lentille. الا شفتو معايا مثلا، الا شفتو معايا هاد ليسباس سولمون، لا هاد الكاري اللي كنرسم فيه هو داكشي اللي سولمون وليت كنقدر انا نغيكوبيري ملي كبرت من لا ديستانس فوكال. سيتادير كو ملي كبرت انا من لا ديستانس فوكال، هاد لومبلاص ما بقاش كنشوفوه، هذا لا، هذا تا ما بقاش كنشوفوه، هذا تا ما بقاش كنشوفوه. سيتادير كو ملي كنكبر انا في لا ديستانس فوكال كنزيد في لو زوم اوبتيك، مي كنخسر انا في لو شون دو في، يعني اف اوف في كيطيح. هذا شنو كيعني بان ملي كتكون مثلا تختار اون سوليوشن بوغ ان بروجي ولا بوغ ان كليون، خاص ضروري ترد البال لهاد لاباكت هذا ديال الزوم اوبتيك وديال الفاري فوكال ايتترا، دو تيل فاصون بانك تحاول تغطي ليه لو بيريمتر ديالو كامل. يعني مثلا هو لونتوراج اللي داير به خاص يقدر يشوفو هو بالكاميرا ديالو. الا كنتي نتايا مزومي ليه الكاميرا كاينين شي بلايص ما غاديش يقدر يشوف، سي نورمال. هذا سي كلكو شو دو نورمال. الوغ الا مثلا عندي انا هنايا كاميرا 2.8 في لو فيلد اوف فيو اوريزونتال، في الاول كان عندي 2.8 ملم، كنت كنقدر نشوف انا 113 دوغري. مي ملي كبرت انايا من لا ديستونس فوكال، ملي درت ان زوم اوبتيك نزلت ليا لو شون دو في ديالي حتى 33.8 دوغري. داكوغ سي كلير هاد لا بارتي هادي؟ راه كاينين دي كيسيون غادي تحطوا على هاد لا بارتي في ليكزامان. اوكي دونك بالنسبه للو سيبور كيكون عندنا سوا ان سيبور مورال، سوا ان سيبور اون كوين، un support sur poteau, ou bien un support au plafond ou un support encastré. هذا لو سيبور انكاستري ولا او بلافون هو اللي قلت لكم، هذا كيعطيكم لا بوسيبيليتي باش ان الكاميرا ما تكونش باينه، كتكون داخله في لو بلافون ديالها كيما شفتوني مثلا كتلقى سولمون لا لونتي اللي هابطه هنايا. اي ميم اوسي هذا لو تيب دو مونتاج كيعطيك لا بوسيبيليتي باش انك تبروتيجي الكاميرا كونتر اي واحد يقدر يقيسها بيديه. وهذا سو جونغ دو سيبور اللي ابليكي في دي سيناريو دون ليكيل الكاميرا كتكون اكسيسيبل، اي واحد يقدر يقيسها بيديه. هذا دو بارتي سيبور. دو بارتي اليمونطاسيون، يعني 3 ميثود باش ندير انا اليمونطاسيون ديال الكاميرا ديالي، سوا باغ ادابتاتور ديال 2 فولت ولا 24 فولت ولا 26 فولت على التيب ديال الكاميرا باش خدام، ou bien le PoE يعني Power over Ethernet, ou bien PoC Power over Coaxial, ou bien High PoE. High PoE c'est dédié pour les caméras PTZ لحقاش كاينين دي PTZ اللي كيكونوا PoE، مي بويسك الPTZ ما كتكونش سولمون لا لونتي وسط منها، مي كيكونوا ميم اوسي 3 زوطخ موتور. موتور اللي كيقدر يدور لك الكاميرا فيرتيكالمون، موتور اللي كيقدر يدور لك الكاميرا اوريزونتالمون، et un autre موتور اللي كيقدر يكوموندي لا لونتي باش تكبر ولا باش لا ديستانس فوكال باش تكبر ولا لا. وهاد لي موتور كيكونوا موتور با با باش انهم ياسيغي واحد لا بريسيزيون اللي طالعه بزاف. في الهاي بي او او كيكونوا دي سويتش ديدي بوغ هاد لاليمونطاسيون. ردوا لهم البال في لي سويتش ديال هيك فيزيون راه كتكون مكتوبه في السويتش في النيميرو ديالها، يعني في الموديل ديالها كتكون مكتوبه اش بي. ça signifie بان عندك اون كاميرا اللي هي هاي، عندك ان سويتش اللي يقدر يانيمونتي لك اون كاميرا هاي بي او. اي هاي بي او او ماكسيموم كيقدر يانيمونتي حتى 100 واط. يعني مثلا الا كانت شي كاميرا اللي كتكونسومي اكثر من 100 واط ما غاديش تلقى فيها لو هاي بي او. ميم اوسي ماشي كاع لي بي تي زد كيكون فيهم لو بي او، ماشي كامل، قلال لي كاميرات بي تي زد اللي كيكون فيهم اللي كيقدر تكوموندي البي او ديالو، تقدر تانيمونتيهم باغ هاي بي او. ابار سا عندي ميم اوسي حتى في ليكليراج، في لونفيرونمون ديكليراج خاصني نرد البال لراسي واش انا عندي ان انفيرونمون لي لا لومينيزيتي ديالو طايحه بزاف. دون سو كالا بروبوز بانكم تخدموا بلو اليمونتي باغ دارك فايتر ولا باور باي دارك فايتر. سينون عندكم ان انفيرونمون دون ليكيل عندكم اون سورس دو لوميير في لاغيير بلون بحال هذا. اي هنا باش نقول لكم خاصكم تردوا البال واحد الحاجه، سيكون خاص ضروري تكون عندكم كاميرا دبل في دي ار. علاش؟ الا ما كانش عندكم من كاميرا دبل في دي ار، حاجه وحيده اللي نقدر انا نو ريكوبيري هو لاغيير بلون. اما لافون بلون مثلا هاد السيد هذا اللي واقف قدام
ما غاديش نقدر نديستانغي حتى شي حاجه فيه، ني الفيزاج ديالو ني كيفاش شنو لابس ايتترا. دونك لو دبل في دي ار كيفاش كيخدم؟ دبل في دي ار كيبقى اشاك فوا كياخذ جوج ديال لي زيكسبوزيون. اون كاميرا اللي كيكون فيها دبل في دي ار كتبقى اشاك فوا تاخذ جوج ديال لي زيكسبوزيون، وحده على لاغيير بلون وحده على لافون بلون، اي باغ لا سويت كتمشي كتكومبوزيهم في لو دي اس بي دو تيل فاصون بانها تخرج لك ان ستريم اللي هو كلير بحال هكا. سينون الا ما كانش عندك نتايا لو دبل في دي ار في الكاميرا ديالك، مالغري كو دابا ريسامون كاع لي كاميرا اللي خارجين اي بي اكثر من 95% اي بي اللي خارجين كاملهم كيكون فيهم دبل في دي ار. الا ما كانش عندكم كاميرا اللي دبل في دي ار غادي تقدروا سولمون تشوفوا هادشي اللي كاين لور، سولمون غير هادشي اللي كاين في لاغيير بلون، واي واحد قريب من الكاميرا بحال هكا ما غاديش تقدر ديستانغيو حتى شي حاجه عليه. اي ميم اوسي كاينين لي كاميرا كولور فيو. كاميرا كولور فيو سي ريكوموندي دون دي زونفيرونمون دون ليكيل كيكون ميم اوسي لا لوميزيتي ديالها طايحه، اي ميم اوسي بغيتو تبقاو كتشوفوا 24 sur 24 en couleur. Et la performance ديال الكولور فيو elle est beaucoup mieux que celle de la Dark Fighter. و la différence ما بين الكولور فيو et الدارك فايتر سي كو في الدارك فايتر فهو كيخدم لا لوميير بلونش، مي في الكولور فيو فكتخدم لا لوميير سيبليمونتير شوب. كي ميم اوسي خاصنا نردو البال واحد الحاجه اللي كتسمى نيفو دو بروتيكسيون. نيفو دو بروتيكسيون سي دي واش الكاميرا انا قادره بانني نانستالها ان انتيريور او بيان ليكستيريور. اللي كيحكم ليا واش الكاميرا نقدر نحطها في ليكستيريور ولا الانتيريور سي كو لو نيفو اي بي. الا كانت عندي اون كاميرا دو نيفو اي بي 67 عاد باش نقدر نحطها انا ليكستيريور، مي لي زوطخ لا. الا كانت 66 67 لا، الا با ريكوموندي باش انك تحطها برا. اي ميم اوسي واش الكاميرا واش اونتي فوندال ولا لا. بالنسبه لي زونفيرونمون سبيسيو تيلكو سبيسيال مثلا او بورد مير حدا البور دون ليكيل كتكون عندك واحد لو بورسونتاج ديميديتي طالع بزاف، الي ريكوموندي باش انك تاخذ دي كاميرا اللي كتكون دي كاميرا نيما 4 اكس، كتكون اون كاميرا اللي عندها واحد لا بروتيكسيون كبيره كونتر لوميديتي كونتر لا كوروزيون. اي بور دي زونفيرونمون دون ليكيل كاميرا كتكون مثلا محطوطه سيور مثلا نقول حنا ديبو ديال البترول ولا مثلا شي يوزين ديال الشيمي ولا شي يوزين اللي ساهله دغيا تشعل فيه العافيه. دون سو كالي لي ريكوموندي باش انك تخدم دي كاميرا ابيكس دون ليكيل كتعطيك كتاسيغي ليك اون بروتيكسيون انترن اي اكسترن. داكور انترن سيتادير الا كان شي مشكل وصل من الكاميرا فديك لي تانسيل كتبقى لداخل. اكسترن الا كان عندك شي مشكل حدا الكاميرا مثلا شي اكسبلوزيون ولا شي حاجه الكاميرا توجور كتبقى بروتيجي من الداخل. داكور دونك هذا سيتي كونسيرنون لو ديسبوزيتيف فرونت اند. جو سي بيان كو كاينين بزاف ديال لي زانفورماسيون، داكشي علاش غادي نحاول بانني ريكوبيري من عندكم لي كيسيون اللي كاينين كونسيرنون لي كاميرا جوسكا بريزون. انا غادي نعطيكم لابا باش تحلوا لي مايك ديالكم. اسكو فوز افي دي كيسيون على هاد لو بروميير بارتي هادي؟ عمقنا ولد الباس 4 الصباح. الو اسكو فوز افي دي كيسيون؟ Bonjour. Oui, bonjour. Merci de réexpliquer la partie du varifocal. Okay. داكور هنايا ملي كتكون عندي انا اون كاميرا اللي هي فاري فوكال سيتادير كو عندي اون كاميرا اللي كتشونجي لها لا ديستونس فوكال ديالها. ملي كتشونجي لا ديستونس فوكال ديال الكاميرا ديالك راه ديك الساعه كدير واحد الزوم اوبتيك. الا كانت عندك مثلا شريتي اون كاميرا لقيتي مكتوبه فيها لونتي فيكس كتكون بحال هكا مكتوبه لونتي فيكس، ولا في لو نيميرو ديالها يعني في الموديل ديالها ما كتكونش مكتوبه زد. بقاش في الكاميرا باش تكون عندك كاميرا باغي فوكال كتلقى في الاخر ديال الموديل ديالها مكتوبه زد. لا بلوبار ديال الكاميرا كيكونوا مكتوبين اي زد اس، يعني اي انفرا روج يوصل لك 30 متر، زد اون لونتي موتوريزي، اس فيها اوديو. هذيك الزيت سا سينيفي بانك كتقدر دير زوم بالكاميرا ديالك، يعني تقدر تكوموندي ابارتيغ ديال فوتر ان في ار باش انك تزومي. Et ça veut dire changer le focal sans impacter la résolution. يعني تقريبا هذا هي يعني كدير ان زوم، كدير ان زوم اوبتيك بلا ما تامباكتي بيان سور لا ريزوليسيون. لحقاش كاينه حاجه اخرى اللي كتسمى لو زوم نيميريك. لو زوم نيميريك سولمون كتمشي كتكبر لي بيكسل وكتبان لك بان ليماج واصلك طاحت لها لا ريزوليسيون ديالها طاحت لها Le zoom numérique impacte la résolution. لا ريزوليسيون نيميريك بيان سور لحقاش سولمون انت كتزومي على داك لي بيكسل اللي عندك. اما زوم اوبتيك سي ان زوم فيزيك، سي ان زوم فيزيك يعني الكاميرا هي اللي كديرو. سي كلير؟ D'accord, c'est clair. والزوم كاين موتوريزي وكاين اوتوماتيك.
اه بالنسبه للكاميرا كاين اللي فيهم زوم اوتوريزي، كاين اللي فيهم زوم اوتوماتيك. هو ميم برانسيب لوبجيكتيف هو انه يديروا لك زوم اوبتيك. Une question. مرحبا. Oui, pour le WDR, est-ce qu'ils sont présents في les caméras analogiques? كاينين دي كاميرا اللي فيهم دبليو دي ار مي الى بريزون اكثر في الاي بي. في الانالوجيك كاينين دي كاميرا كيكونوا دبليو دي ار. في لو داتا شيت راه كتكون مكتوبه واش شنو هو لو نيفو ديال دبليو دي ار اللي كاين، لحقاش هو كاين بليزيور نيفو. كاين قل من 70 ديسيبل، هذا ما كيكونش تقريبا دبليو دي ار سولمون كيحاول بانه يدير هذيك البيرفورمانس ديالو. كاين ما بين 70 حتى ل 90 كتكون لا بيرفورمانس ديالو طالعه واحد شويه. كاين 120 يعني من 90 حتى ل 120 كيكون ان دبليو دي ار اللي كيكون حنا كنقولوا ترو دبليو دي ار. عاد باش كاين اكثر من 140 ديسيبل هنا كيتسمى لايت فايتر. هنا كتكون بيرفورمانس كبيره بزاف. Et comment savoir, est-ce que normalement la caméra possède le WDR pour les caméras analogiques? كتكون مكتوبه في الداتا شيت ديال الكاميرا كتكون مكتوبه فيه. انا غادي نوريك انا اون ديفيرونس بين لي دبليو دي ار اللي كاينين. اسمح لي فوالا هو هذا. دونك بالنسبه للدبليو دي ار شنو كيكون؟ الا كان عندك اون كاميرا اللي ما فيهاش لو دبليو دي ار، شنو هو الستريم اللي كيكون واصل؟ كيكون واصل بحال هكا ستريم، بحال هاد اللي كاين. مي افيك دبليو دي ار كتكون بحال هكا. اوكي دبليو دي ار كاين بليزيور نيفو كيما قلت لكم، كاين من 60 حتى 70 متر. دونك هذا سيت ان ايماج اللي كتبين لك لا بيرفورمانس ديالو 90 ديسيبل، ولا كيتسمى ديجيتال ولا كيتسمى دي دبليو دي ار. دونك هذا هو البيرفورمانس ديالو. كاين ترو دبليو دي ار 120 ديسيبل، دونك هذه لا بيرفورمانس ديالو. دونك جو با اريفي انني نقرا هاد الاشياء اللي كاينه هنايا. عاد باش كاينه لو لايت فايتر كتكون هي البيرفورمانس ديالو. تعرف الكاميرا واش راه كتكون مكتوبه اصلا كتكون مكتوبه في الداتا شيت واش الكاميرا اللي فيها دبليو دي ار ولا لا. اوكي سي كلير. D'accord. Est-ce que vous avez d'autres questions? Allô? Ok. Si vous n'avez pas d'autres questions. Allô? ما كسمعتش مزيان، سمح لي. سيفو بلي بالنسبه لي زوطخ بارتيسيبون اللي ما عندوش اون كيسيون يحاول يسد المايك ديالو سيفو بلي. ما سمعتكش مزيان. دينو فاتيك ما سمعتكش مزيان. وي pour les pour over Ethernet pour maximum le câble. يعني بي او prévoir les PO. حيت بعض المرات انا كنانستالي السيستم، بعض المرات الزوم يخدم. تيسير ما كنسمعكش تقريبا، ما كنسمع حتى شي حاجه كتقول. سمعتها بي او واش كتدير خدام حاول تقرب التليفون ديالك ولا كتسمع دابا؟ كتسمع؟ انا كنضرب ديريكت. دابا كنسمع. قلت لك البور اوفر ايثرنت بور لي سبيد دوم ياك. شنو هو لو كابل لو ميتراج دو كابل لو مينيموم يعني اللي نقدروا باش انه نتحكم في لي موفمون ديالها. حيت بعض المرات كنانستالي هذاك واخا داك بور اوفر ايثرنت يعني لا روتاسيون ما كتكملش، ولا بور بروغرامي ان سيكونس ما كتبروغراماش. شنو لو ماكس؟ حيت سبوك لو فولتاج الفولتاج اي سبوك لو فولتاج نيسيسير ما كيوصلش ليها. il vaut mieux ne pas faire نوصل ندير لها 220 ديريكتومون حتى لحداها وناليمونتي السيرفاس. الا كان عندك مثلا عندك مشكل ديال بحال هكا بان كتبقى الكاميرا ما كتدورش مزيان، هذا كيكون عندك جوج ديال لي بروبليم. سوا لا ديستونس فتي اكثر من 100 متر ولا اكثر من 150 متر في الهاي بي او، او بيان ديباسيتي البيدجي ديال السويتش ديالك. لقاش حتى السويتش كيكون فيه واحد البيدجي، ومني كديباسي البيدجي ديالو كيخلق لك هذا المشكل. وهذا ماشي هذا بوحدو، ما حتى الكاميرات الاخرين اللي مكونيكتين مع داك السويتش غتلقاو بانهم كيطفاو وكيشعلوا ملي كتكوموندي نتايا لي موتور اللي كاينين لداخل.
دونك هذا بالنسبه وي. للسيناريو اللي عندك انت سي بوكو ميو بانك تعطي اليمونطاسيون ديريكت 24 فولت ديريكت 24 فولت اسي. سي سا اوكي شكرا. مرحبا مرحبا. دونك بويسكي يا با دوطخ كيسيون غادي ندوزو للباك اند. عفاك نعم عفاك وي واخا تعاود تشرح لنا داك لو طابلو ديال 2 هذا طابلو لا هذا اوكي. اييه دونك هاد لو طابلو هاد لو طابلو سي ديدي كيما قلت لكم بور لي كاميرا ديال 2 ميغا بيكسل. مثلا عندك انت واحد لي سيناريو دون اللي كاين عندك واحد الكاميرا نقول حنا ناخذ ان اوتر اكزومبل ولا ناخذ هاد ليماج اللي غادي تشرح لينا اكثر. غادي نطرح عليك دي كيسيون حاول تجاوبني ما امكن عفاك. دونك الا كانت عندي مثلا كاميرا ديال 8 ملم في لا ديستونس فوكال ما ماشي موتوريزي. واش انا بالنسبه لشنو هما الميتراج دون اللي كنقدر ديستانغي الفيزاج ديال هذاك السيد اللي واقف قدامي. الميتراج نقدر نديستانكي داك لا ديستونس ما بين الكاميرا ولوبجي او ماكسيموم شحال نقدر نوصل 10 متر نو لا ما عرفتش الفيزاج هي اكس سور 2 اكس ديفيزي بار سور 2 هي 4 متر ياك. دونك هذا بوسيبل نقدر نديستانغي الفيزاج ديالو مي هذا لا هذا فيه اكثر من 4 متر. داكور اوكي بور لا ديستانكسيون ديال الكاركتيرستيك ديالو كبقى هو اكس متر اكس عندي هنا هو 8 دونك هذا بوسيبل مي هذا لا لقاش هذا فيه 8 متر. اي بور لا ديستانكسيون ديال لو كاركتير ديالو يعني كيفاش الكاركتيرستيك ديالو يعني كيفاش كيتحرك ايتو بالنسبه لهاد السيناريو بوسيبل هذا بوسيبل نقدر نديستانغي هذا تا هو بوسيبل مي هذا لا لقاش هذا فايت اكثر من 16 متر. بور الكاركتيرستيك خاص تكون اكس فوا 2 يعني 8 في 2 ديال 16 8 في 2 16 داكور واضحه سي بون واضح صافي ميرسي. مرحبا. دونك دابا غادي ندوزو للباك اند غادي نسد لي مايك ديالكم. اوكي دونك بالنسبه للديسبوزيتيف باك اند في الباك اند ولا في الدي بي في الان في ار خاصنا نردوا البال جوج ديال الحوايج كاباسيتي ديال ستوكاج اي لا بون باسونس. هادو هما اكثر مشاكل اللي كيعانيو منهم لي زانستالاتور سي كو ما كيقدرش يعرف شنو هو الطاي دو ستوكاج اديكوا بالنسبه للسوليسيون اللي باغي ليه لو كليون. مثلا الكليان فاش كيقول لي فوالا انا باغي شهر ديال ستوكاج سي دير كو باغي ستوكاج يبقى عنده هو شهر يعني الى رجع مثلا 29 يوم في لونغوجيسترومون خاص يلقى بانه بريزون. حنا غادي ناخذ هنا واحد ليكزومبل عندنا ناخذ ان اكزومبل ديال 8 ديال الكاميرات 2 ميغا او بيان جوج ديال لي كاميرا 8 ميغا سي لا ميم شوز. سوا خديت 8 2 ميغا او بيان جوج 8 ميغا راه سي لا ميم شوز لقاش ملي كنجمع كنلقى بان لا ريزوليسيون 16 ميغا في دو كا. اي غادي ناخذ حنايا فريم ريت 25 فريم بار سكوند 25 فريم بار سكوند 25 فريم بار سكوند افيك 8 افيك جوج ديال الكاميرات ديال 8 ميغا وعندي واحد ليسباس دو ستوكاج اللي 5 تيرا ديسك دور في ديسك دور داكوغ. الا كنت انا خدام بلا كومبريسيون ديال اش 264 عندي لا بوسيبيليتي باش انايا ستوكي دو فاسون كونتيني حتى ل 15 يوم. الا كان عندي لو اش 265 نقدر ستوكي حتى لشهر كاملو دو فاسون كونتيني. والا كنت خدام انا بلو اش 265 برو دون لي كان نقدر نوصل انا دابا حتى شهرين دو ستوكاج كونتيني. دونك هادي سي لا ديفيرونس ما بين لي تيب دو ستوك دو كومبريسيون لي كاينين. هادي دون بار. دوزيام بار سيكو عندنا ميم اوسي كيتسموا واحد الحاجه لي بلوس كيتسمى اش 264 بلوس ولا لو اش 265 بلوس. دونك شنو كتعني هذاك لو بلوس؟ هذا كيعني بان الكاميرا ولا بليتو هذاك الكومبريسيون ولا في ليسباس دو ستوكاج يحاول ما امكن بانه يوصل لي لا بيرفورمانس ديال لو اش 265. مي هنا مثلا ملي كناجوتي داك لو بلس ملي كيولي عندي لو اش 264 بلس
مي كتكون عندي هاد لا بارتي اللي زايده شويه، هاد لا بارتي دو ستوكاج اللي زايده شويه كتكون تري سونسيبل لا فاريابيليتي ديال ستريم. شنو كتعني فاريابيليتي؟ كتعني واش هذيك لا سين فيها بزاف ديال لي موفمون قدامها، يعني ديك الكاميرا مثلا الا كانت محطوطه في الشارع دونك بيان سور غادي يكونوا بزاف ديال لي موفمون قدامها، سو كي في واخا تزيد هذاك واخا تاكتيفي لو بلس، يعني واخا تاكتيفي لو اش 264 بلس لا بيرفورمانس ما غاديش توصل لك حتى ديال اش 265، مي تقدر مثلا تزيدك واحد 3 ايام 4 ايام ديال لو ستوكاج دو بلس. اوكي الميم شوز بالنسبه للكومبريسيون ديال اش 265. لي كيسيون اللي غادي تقدروا تطرحوا لي تقول لي فوالا بوركوا با كاع ندير حنايا في كاع لي سوليسيون اللي كاينين محطوطين عند الكليون، ندير انايا لو اش 265 برو عند كلشي وصافي نتهنى. لا ريبونس بالنسبه لا كيسيون ديالكم سيكو ماشي كاع لي سوليسيون فيهم هاد لو تيب دو كومبريسيون، سولمون لي برودوي دي سيري بروفيسيونيل هما اللي كتلقاو فيهم هاد لا سوليسيون وماشي كاملين تقريبا. داكور دونك دابا غادي ندوزو لا بون باسونت. لا بون باسونت راه بريسك ليي توتالمون حتى هي مع لا كاباسيتي دو ستوكاج. الا ردينا البال واحد الحاجه سي كو فهاد لا ديفينيسيون اللي كاين عندي هنايا لو ديبي بينير شنو هو لا كونتيتي دي دوني انكودي بار سكوند، وكلما طلع لو ديبي بينير كلما طلعت لا كاليتي ديال ستريم ديالي. هنا شنو عندي انايا عندي بيت بار سكوند، سو كي في انا ايماج داك ستريم اللي كنكون انا خدام به باش كنكون خدام بالبيكسل، وكما قلنا حنايا كل واحد بيكسل كيساوي 3 بيت، دونك نقدر انا نكونفيرتي من البيكسل للبيت اي باغ لا سويت جو في ملتيبليي باغ لو فريم ريت باش انني ناخذ هذيك لونيتي ديال لو طون. لقاش لو فريم ريت شنو هو بشحال من ايماج باغ سكوند. دونك سو انا كنقدر انني نكالكولي لو ديبي بينير ديالي، كلما طلعت لا كاليتي كلما كبر لو ديبي بينير كلما طلعت لا كاليتي، سيتادير كلما طلعت لا ريزوليسيون كلما كان لو فريم ريت طالع كلما كانت لو ديبي بينير طالع بيان سور الستريم فهو كيكون عندي واضح اكثر. دونك بالنسبه لا كاباسيتي دو ستوكاج فاش كنا بغينا نحسبوا مثلا شحال من شهر نقدر نستوكي انايا، رديت البال اول حاجه شناهي هو الفريم ريت نسميو اف ار، رديت البال ميم اوسي حتى لو نومبر شحال من كاميرا عندي، نومبر دو كاميرا اللي خدام بها، رديت البال ميم اوسي حتى لا ريزوليسيون ديالهم. داكو اي ميم اوسي رديت البال حتى شمن كومبريسيون باش خدام انايا. لا ميم شوز لي ميم فاريابل اللي رديت لهم البال انا هنا هما نفسهم اللي خاصني نرد لهم البال ملي نكون انا كنكالكولي في البون باسونت ديالي هنا. دونك لا بون باسونت حاجه اخرى اللي زايده فيها سي كو كتساوي لو ديبي بينير ديال الفلو برينسيبال ملتيبليي باغ لو نومبر ديال كاميرا اللي خدامين بالفلو برينسيبال بلس لو ديبي بينير ديال الفلو سكوندير ملتيبليي باغ لو نومبر ديال كاميرا اللي خدامين بالفلو سكوندير. دونك غادي تقول لي شنو كنعني انا بالفلو برينسيبال شنو كنعني بالفلو سكوندير. كل كاميرا ملي كتكون انت خدام بها كاع لي كاميرات فيهم او مينيموم جوج ديال لي فلو، ان فلو برينسيبال اللي كتكون فيه لا ريزوليسيون ماكسيمال، يا ان فلو سكوندير اللي كتكون فيه لا ريزوليسيون قل بزاف من هذيك اللي كاينه في الفلو برينسيبال، كتبقى تقريبا 600 بيكسل ايتترا. غتقول لي علاش انا غادي نخدم بالفلو سكوندير، علاش توجور ما نبقاش انا نافيشي بالفلو سكوندير. دونك كاين عندك جوج ديال الحوايج اللي خاصني نردهم البال علاش ما كنخدمش توجور انا بالفلو برينسيبال. سي كو لا كاباسيتي ديال ديكوداج ديال ان في ار ديالي، ان في ار ما يقدرش انه يديكودي لك لحقاش كيما عارفين فالكاميرا هي اللي كتصيفط لو ستريم اللي كيكون اونكودي كيكون كومبريسي، عاد باش كيديكوديه الان في ار باش يقدر يافيشي ليه في ليكرون. دونك كاين واحد لا كاباسيتي ديال ديكوداج ديال الان في ار اللي ما غاديش تقدر تافيشي ليه كاع لي كاميرا اون فلو برينسيبال. هذه اول حاجه. ثاني حاجه ملي كنكون انا حاط بليزيور ايماج، يعني مثلا عندي واحد الان في ار مكونيكتي مع واحد الكاميرا، ما اسمح لي مكونيكتي مع واحد ليكرون، وبغي نافيشي انا 16 ولا 32 كاميرا اون ميم طون، ما غاديش يتافيشاو كاملهم اون فلو برينسيبال، غيتافيشاو كاملين اون فلو سكوندير. علاش؟ لحقاش نتايا في الفلو ملي بليسك عندك نتايا بليزيور ايماج، دونك راه سي با لا بين باش انني افيشي كل كاميرا ب 12 ميغا، الوغ كو ليكرون اللي عندي انا قدامي ليكرون اللي كاينه كاع قدامي ما كتقدرش تفوت حتى الفول اتش دي. كتلقى مثلا ليكرون باش قدامي حنا ليكرون ديال 2 ميغا، مي الستريم اللي واصلني انا كتلقى مثلا 16 كاميرا كامله ما غاديش تقدر تافيشي لي كاملين اون ميم طون ب 8 ميغا. جو بونس وقيلا لقيتني ان كومونتير قال لك زربتي علينا شويه. اوكي انا غادي نحاول نشرح فاسيلمون.
قول لي انت شنو البارتي اللي ما فهمتوش دابا. الا كنتو فهمتو كلشي كتبوا لي اوكي. الا كان عندكم شي كيسيون باش نقدر نعاود سيغ سا. هاد لابارتي ديال لا بون باسونت مهمه بزاف ديال لي كليون كيعيطوا عليا فوالا كيقول لي راه عندنا بروبليم الكاميرات ما كيطلعوش ليا. دونك هذا كيكون سومون بروبليم ديال بون باسونت. داكوغ. دونك بون باسونت ياك هي اللي نعاودها. هو وي ماشي تري كومبليكي مي سولمون الا فهمتي البرانسيپ كيفاش كيخدم غادي تجيك بان ساهله. دونك انا غادي نحاول ما امكن نبسط بزاف. شنو قلت لكم انا؟ قلت لكم كل كاميرا كيكون فيها او مينيموم جوج ديال لي ستريم اللي كيكونوا واصلين فلي برينسيبال والفلي سكوندير. هذه كاينه في كاع لي كاميرات. حتى مثلا ملي كتكون كونفيغوري في لو ستوكاج ولا كتكونفيغوري في الكاباسيتي ديال الفيديو ديالك ايتترا راه كتقدر تكونفيغوري الفلي برينسيبال شحال من ريزوليسيون تكون فيه، شنو هي الكومبريسيون اللي فيه ايتترا وكتقدر تكونفيغوري حتى الفلي سكوندير شنو هي لا كومبريسيون شنو هي لا ريزوليسيون شنو هي الفريم ريت. وهنا بزاف ديال لي زانستالاتور فما كينيغليجيو الفلي سكوندير لحقاش تقدروا تنقصوا من الفلي سكوندير وهذا غادي يعاونكم بزاف باش انكم تنقصوا من الكاباسيتي دو ستوكاج اي ميم اوسي تنقصوا من لا بون باسونس ديالكم. داكوغ. دونك حنا دوينا على جوج ديال الحوايج اللي خاصنا نرد لهم البال. قلنا بيان سور الكاميرا كتكون او مينيموم فيها فلو برينسيبال وفلو سكوندير. فلو برينسيبال وفلو سكوندير بجوج فيهم ملي كنبغي انا نكالكوليهم فبيان سور خاصني نغيسبكتي هاد 4 ديال لي فاريابل اللي قلت. الاول الفريم ريت لحقاش شنو هو واحد الفيديو. شنو هي ان فيديو؟ ان فيديو سي اون سيكونس ديماج. والفريم ريت فهو كيديتيرميني بشحال من ايماج باغ سكوند كدير ليا الكاميرا. دونك خاصني نرد بال برومييرمون الفريم ريت لو نومبر ديال الكاميرا باش خدام لا ريزوليسيون اي لا كومبريسيون. دون سو كالا كنقدر انني نكالكولي لو دي بي بينار. ما كنقولش لكم بانكم تكالكوليو لو دي بي بينار ديال كاع لي كاميرا اللي عندكم وديروا لا بون باسونتيتو لحقاش هذا غادي ياخذ وقت كثير. مي اصلا راه كاين واحد لوجيسيال اللي كيتسمى باندويث ان ستوريج كالكوليتور اللي كيعاونكم في هذا لو كالكول هذا. مي انا جي اسيي سولمون دو فوز اكسبليكي كيفاش كيكون وشنو هما المشاكل اللي كتقدروا تطيحوا فيهم. دونك سي كلير ولا سي كلير بور تو الموند. لكن واضحه لا بارتي ديال البون باسون. دونك انا قلت لكم انا لا بون باسون هي شناهي؟ سي لو ديبي بينار دو فلو برينسيبال ملتيبلي بار لو نومبر دي كاميرا اللي خدامين بالفلو برينسيبال لحقاش ماشي كاع لي كاميرا كيكونوا او ميم طون خدامين في لو برينسيبال ولا كيكونوا ديما خدامين في لو سكوندير كل وقت واش بلس لو ديبي بينار ديال لو فلو سكوندير ملتيبلي بار لو نومبر ديال لي كاميرا اللي خدامين بالفلو سكوندير. ولو ديبي بينار راه كيكون فاريابل ما كيكونش فيكس ما كيكونش توجور فيكس راه كيكون فاريابل. مره انت مثلا سورتو ملي كتكون خدام انت بالان في ار ديالك بارفوا كتبغي تافيشي بزاف ديال الكاميرات يكونوا بلان ايكرون والاخرين بارفوا ما كتافيشيهمش ايتترا. دونك هذا كيكون اشاك فوا انت كتبقى عندك لا بوسيبيتي باش انك تسويتشي من الفلي برينسيبال للفلي سكوندير كيما بغيتي. دونك فوالا. وحتى مثلا ملي كنكون كنصيفط انايا في الهي كونيكت ملي كنكون كنصيفط مثلا لي ستريم انا في الهي كونيكت راه ما كنصيفطش في لي برينسيبال كنصيفط لي فلي سكوندير في لا بليبار دي طون. مي عندي لا بوسيبيتي باش انايا نصيفط غير هو لحقاش كيما عارفين حنايا الفلو برينسيبال تخيل معايا 8 ميغا عاد باش غادي تكومبريسو داكشي غادي تكون تقريبا عاطيك واحد 8 ميغا بيت باغ سكوند. واش كاين شي روتور في المغرب اللي غادي يبقى يصيفط لك 8 ميغا بيت باغ سكوند وملتيبلي بشحال من كاميرا انت معاصطاليها. دونك فهمتي دابا كيفاش اللي هي كونيكت كتلقى بارفوا بانه فاش يلاه كيبدا كتشارجا ليك برومييرمون داك ستريم كيكون شويه فلو عاد باش كيبدا كيولي نيت شويه بشويه. دونك هكا كيخدم لو سيستم كيتكالكولا بنفس الطريقه. لا لو دي بي بينار كتكون لونيتي ديالو هو بيت باغ سكوند. ولو دي بي بينار نورمالمون انت مثلا ملي كتبدل لا ريزوليسيون ملي كتبدل بزاف ديال الحوايج على حسب ملي كتكون كدير لا كونفيغوراسيون ديال البي ار ديالك راه كتلقى بان الدي بي بينار كيبقى كيشونجي يعني كيبقى كيتبدل اشاك فوا طلعتي ولا هبطتي من لا ريزوليسيون. هادي جو فوزافيت باش انكم تيستيو عندكم في لي زين بي ار حاول تكبر ولا تهبط من لا ريزوليسيون ولا تشونجي في الفريم ريت وشوف ديك الساعه لو دي بي بينار كيفاش كيتبدل عندك. دونك
نتمنى بانني نكون وصلت لكم لو ماكسيموم. حاجه وحده خاصني نرد على البال، سيكو كلما كبرت من الفريم ريت، يعني هذا طلعته ميم سي لو نومبر ديال لي كاميرا تاهما كبرتهم، لا ريزوليسيون حتى هي كبرتها، c'est-à-dire que le débit binaire غادي يكبر، c'est-à-dire que je peux pas respecter la bande passante entrante ديال الانفي ديالي. داكشي علاش خاصني نرد البال بانني نحاول نقلب على لوبتيموم. il faut respecter la bande passante entrante de l'NVR ديالك par le calcul ديال la bande passante sortante من كل كاميرا. هذا سي فري ان كالكول الا حسبتيه انت بيديك بالورقه والستيلو غادي ياخذ وقت، مي كاينين دي لوجيسيال كي فون فو فاسيليتي لو كالكول. انا هنا سولمون بوغ فوز اكسبليكي لو برانسيپ كيفاش كيخدم. اي ميم سي حتى مثلا ملي كتكبر لا كومبريسيون من H264 ل H265 فهنا كتقدر بانك تنقص من لو دي بي اللي واسطك من كاع لي كاميرا، وكتقدر تريسبكتي لا بون باسونت اونترونس اللي عندك انت في الفي ار. بون اسبيرون بانني نكون شرحت لكم داكشي كلير. جو سي بيان كو كاين فيه بزاف ديال الحوايج، سورتو خاص تكون شويه عندك دي نوسيون دو باز في تيليكوم ولا بليتو في لا ترانسميسيون، مي بون. الوغ كاين عندنا واحد الحاجه اخرى اللي كيكون زايده في لي دي في ار كتسمى لو 5 اون 1. كاينين دي دي في ار اللي كتقدر تاجوتي فيهم اون كاميرا اي بي، مي هنا خاصني نرد بال واحد الحاجه، سي كو في لي دي في ار ملي كتقدر تاجوتي فيهم دي كاميرا اي بي خاص تعرف بانك راه كاع لي كاميرات اي بي راه ما غاديش كاملهم غادي تكونيكتاو عندك من بور واحد. يعني كتشد لي كاميرا مثلا نقول حنا 8 ديال الكاميرات اي بي كتكونيكتو مع السويتش، وعاد باش كتاخذ كابل من السويتش كتمشي كتكونيكتي مع الدي في ار ديالك. دونك الا ما كنتيش مغيسبكتي لا بون باسونت اونترونت ديال الدي في ار ديالك 8 ديال الكاميرات تقدر تقراو لك منهم غير 4 ولا 3 ولا 2. دونك فهمتوا دابا شنو فين كتجي فين كتجي لامبورطونس بانك تفهم لا بون باسونت ايتترا. هذا خاصك تردو من البال باش انك تفاسيليتي لانستالاسيون اللي عندك. دونك هذا سيتي تو كونسيرنون لا بارتي الثانيه ديال بون باسونت ايتترا. جو سي بيان que c'est très compliqué, mais si vous avez des questions تقدروا نطرحوا عليهم دابا قبل ما ندوز لي لوجيسيال اللي غادي تقدروا تخدموا بهم. الو سي كلير؟ ما كايناش شي كيسيون دابا؟ الا كان كلير بور تو الموند جو باس. سير استاذ سير ماشي مزيان. ما يسر. اسمحوا لي الا كنت كومبليكيت كنت عقدت لكم لي شوز واحد شوي، مي بون خاص ضروري شويه ديال اسمح لي اخويا بغيت كونسيرنون الاي بي ممكن اننا ندخلوها في ان دي في ار. لا عندك لا بوسيبيتي باش انك تاجوتي الاي بي في الدي في ار، ولكن خاص الدي في ار يكون اكسيسيبل. وي يعني قلتي خاص واحد لو سويتش. لاقاش عندك الدي في ار شحال من اونتري ايثرنت عندك في الدي في ار ديالك انت؟ هو وحده ولا جوج؟ هو وحده ولا جوج؟ وتخيل معايا انت عندك 100 ديال الكاميرات راه خاص بيان سور دوز باغ ان سويتش. وي جوست انا عرفتها، ولكن ما غاديش يكون شي هذا بحال مثلا كيف ما قلتي انت الا بغيت ندخل انايا 8 كاميرا اي بي للدي في ار وعندي ان سويتش بحال مثلا اللي فيه 8 لي بور ودخلتهم انايا للدي في ار غادي تقراو كاملين سي الا ريسبكتيتي لا بون باسونت. انا هذاك لي بون لا بون باسونت فتها هذاك المشكل انا تقراو كاملين. لا انا قلت لك انا هي هذاك هو السؤال الثاني، شنو هو لوبتيمال باش زعما في هذاك بالنسبه لا بوند باسونت شنو هو لوبتيمال ديالها؟ لوبتيموم راه كل دي في ار ولا كل ان في ار راه كتكون عنده واحد لا بوند باسونت اونترونت مكتوبه في الداتا شيت. راه كيقول لك في الداتا شيت فوالا لا بوند باسونت اونترونت ا ريسبكتي. حتى في لي كاميرات كاع لي كاميرات راه كتكون مكتوبه سي كوا لا بوند باسونت سورتونت ديالها. داكوغ دونك هذيك اللي خاصنا نريسبكتيها انا باللي غادي نجمع لي كاميرات ديال دي في ار ولا لي في ار هي اللي خاصك تريسبكتيها. يعني الا كانت عندي انايا وي ميغا خاص لا توتاليتي ديال هذيك لي كاميرا اللي عندي ما تفوتش وي ميغا بار سكوند.
8 ميجا مثلا عندك انت لا بون باسونت اون 30 ديال واحد دي في ار ولا ان في ار، نقولوا مثلا عندك 100 ميجا مثلا، خاصك ما تفوتش هذاك 100 ميجا يعني ما خاصكش تفوت هذاك البيجي. يعني لا بوند يعني لا توتاليتي ديال لا بوند باسونت ديال لي كاميرا كاملين ما خصهاش تفوت 100 ميجا، اكزاكتومون خاصها تكون قل من 100 ميجا باش يقدروا يقراو لي كاملين. سينون الا كنتي ديباسيتيها هذوك الكاميرات اللي هما ديباسي راه غادي يكتبوا لك، غادي تلقى مثلا في الجورنال ولا مثلا ملي غادي تكون كتشوف الجورنال ديال الدي في ار ديالك كان كيكتب لك بروبليم بون باسونت ديال الكاميرا هذه. ميرسي بوكو. داكور s'il y a pas d'autres questions غادي ندوز دابا لي لوجيسيال اللي تقدروا تخدموا بهم. عفاك لا كيسيون اها لو نومبر ديال لي بور اللي تيكونوا في الام في ار ولا في التي في ار، بليز نهضروا في التي في ار، لو نومبر دو بور ما تيتحكمش لنا في النومبر ديال لي كاميرا اي بي اللي نقدروا نزيدوا في داك لو دي في ار على حسب لو بوند باسونت. لا كل دي في ار واشنو كتلقى مثلا دي في ار اللي عندك فيه 16 اونطري دو داكشي اللي كاين، كتلقى مثلا كيقول لك راه زايدين جوج ديال الكاميرات اي بي اللي تقدر تاجوتي. مي هذا كاين واحد الحاجه اخرى سي كو انك تقدر تاخذ كانال ديال انالوجيك وتغومبلاسي باغ اي بي. يعني مثلا او ماكسيموم هاد لي دي في ار ديالك مثلا عندك دي في ار ديال 16 ومكتوبه بانك تقدر تزيد جوج ديال لي كاميرا اي بي، عندك لا بوسيبيتي باش انك تكونيكتي 18 كاميرا اي بي ليه، ولكن ما غتكونيكتي حتى شي كاميرا انالوجيك. يعني الكانال ديال الانالوجيك كيتغومبلاسا باغ اي بي. ممكن هادشي كامل ريسبكتي لا بوند باسونت. بيان سور انا كتكون عندك اون سوليسيون هيبريد. دونك في سوليسيون هيبريد كتكون شويه ماشي كومبليكي ا فيغ، مي خاص سيرمون ترد ليها البال. اوكي واضحه سي بون. دونك دابا غادي نسد لي مايك ديالكم باش ندوزو للبارتي الثانيه باش نديرو هضايا ما فيهاش بزاف. اوكي دونك عندنا حنا في لا توبولوجي سوا كيكون عندكم ان كاميرا اي بي افيك ان ان في ار، عندي لا بوسيبيتي باش انني كونيكتي حتى الكاميرا اي بي افيك الروتور ونكونيكتا افيك لو هي كونيكت ou bien اي بي ام اس باغ انترنت او بيان بالنسبه لي كاميرا انالوجيك فخاصني ضروري ندوز باغ ان دي في ار عاد باش نقدر انني نكونيكتا مع الروتور. لحقاش سي نورمال اون كاميرا انالوجيك ما فيهاش اون ادريس اي بي، ما كاين فيها حتى شي حاجه اللي غادي نقدر انني نكونيكتا مع الروتور باش نقدر نقراها من لوطخ كوتي. بالنسبه لي زابليكاسيون اللي غادي تحاولوا تخدموا بهم كيكونوا كاملين انستالي في لو جيستيونير دوتي. جو vous invite بانكم تانستاليو عندكم سي غراتوي et ça va vous aider بانكم تقدروا تيليشارجيو ou bien même aussi ديروا ميزاجور فيريفيكاسيون ديال ميزاجور ديال هاد 7 ديال لي زابليكاسيون اللي كاينين: اس ا دي بي، ريموت باك اب، لينس سيلكشن، هايك ديزاين تول، storage and network calculator، batch configuration and VS player. هادو كاملين دي زابليكاسيون تما غراتوي كو بوفي تروفي في لو جيستيونير كي فون فوز ايدي بانكم تفاسيليتيو لو طرافاي ديالكم سورتو ملي كتكونوا خدامين بدي برودوي دو هيك-فيزيون. الوغ بالنسبه لي سا دي بي جو بونس كو كاملكم ديجا خدامين به. سي ان لوجيسيال اللي كيعطيك لا بوسيبيتي باش انك تقلب على كاع لي برودوي هيك-فيزيون اللي كاينين عندك نتايا في لو سو ريزو. داكور دونك هذا كيعطيك لا بوسيبيتي باش انك دير لاكتيفاسيون ديال لاباغاي، تشونجي الادريس اي بي ديالها، لاكتيفي باش انك تاكتيفي لو هي كونيكت. عندك لا بوسيبيتي باش انك تاكتيفي لو هي كونيكت ا بارتير ديال لي سا دي بي. عندك لا بوسيبيتي بانك ديزاسوسيي لو هي كونيكت ا بارتير ديال لي سا دي بي. ايفيمون سي اهم حاجه اللي كتخدموا بها نتوما بزاف سي كو كتقدروا تخدموا بلي سا دي بي باش تعاونكم اكسبورتيو هذاك لو فيشي اكس ام ال اللي كتصيفطوا للسيبور باش يعاونكم باش تغينيسياليزي المود باس ديال لاباغي ديالكم. داكور دونك هذا لوبجيكتيف ديال لي سا دي بي. كاين عندنا ميم اوسي ريموت ou plutôt كاين عندنا لو باتش كونفيغوريشن. دونك لو باتش كونفيغوريشن شنو هو؟ سي ان اوتي كي va vous aider بانك تكونفيغوري بليزيور اباري en même temps. ناخذ ان اكزومبل مثلا هذا شيء سي ان بروجي اللي كنت مشيت ليه انا كان عندي تقريبا 32 كاميرا ميم موديل وفيهم واحد لي فيرموار اللي هو قديم. دونك انا كان خاصني ضروري ندير واحد الميزاجور باش انا كاينين دي زوبسيون اللي كان خاصني ناكتيفيهم في هذوك لي كاميرا اوليو باش ما نبقى ندخل انا كاميرا بكاميرا تكونيكتا منها باج ويب ديالها ونشارجي الفيرموار ونتسنى حتى كان يتحيد. كاملهم اجوتيتهم في الباتش كونفيغوريشن كوشيتهم هنايا بحال هكا مشيت درت ابجريد.
ابجريد مشيت انا سيليكسيونيت هذاك الفيشي ديال الفيرمول ديالي وكاملهم درت لهم ميزاجور اون ميم. دونك هذا سي ان اوتي كي فا فوز ايدي بانكم ديروا لا كونفيغوراسيون ديال بليزيور اباراي، ماشي كاع لي كونفيغوراسيون بيان سور، مي دير واحد لا كازي توتاليتي ديال لي تيب دو كونفيغوراسيون اللي هما كيكونوا بازيك اون ميم طون بور فاسيليتي لو ترافاي اي ميم اوسي ما تكونوش ما تعطلوش بزاف. بيان سور هنا كيكون سولمون لي زاباراي اللي كيكونوا في الميم لان، خاص يكونوا في الميم لان مع لاباراي. كاين عندنا ميم اوسي حتى لو لانس سيليكشن، هذا هو اللي كنت قلت لكم انايا كي فا فوز ايدي بانكم تكالكوليو هذيك لا ديستانس دو ديستانكسيون ديال الكومبورتمون ديال الديستانسيون ديال الفيزاج ايتترا. هذا سي ان لوجيسيال اللي هو جينيرال اللي غادي عندكم في لا بارتي اوبتيك، اي سي تري ريكوموندي بانكم تخدموا به، سورتو الا كانت عندكم مثلا دي كليون اللي هما اكزيجون في هاد لا بارتي ديال الاوبتيك وباغي مثلا لو بيريمتر ديالهم كامل يكون ريسبكتي. كاين عندنا ميم اوسي حتى لو في اس بلاير. لو في اس بلاير سي ان ليكتور ميديا كيكون سوا في ويندوز ولا الماك، لي زوطخ تامر كيكونوا سوا في الويندوز ولا الماك. مي هاد لو في اس بلاير فهو كيعطيك لا بوسيبيتي باش انك تقرا لي فيديو اللي كتخرج نتايا من دي في ار ديالك. هذاك الفيديو اللي كتقدر تخرج نتايا في كليوس بي كتقدر تقراه باغ لو في اس بلاير، او بيان الا ما كنتيش انت مثلا ما عندكش لو في اس بلاير تقدر مثلا تاكسبورتي مع لا فيديو تخرج حتى لو ليكتور من دي في ار ديالكم. مي الفي ال سي داك الفي ال سي عادي اللي كيكون ما كيقدرش يقرا لك الفيديوهات الفيديو ديال اللي كيكونوا مخرجين من دي في ار، لاخاطش ماشي طاي ديالو. ميم اوسي حتى واخا ملي كتبغيو تخرجوا كديروا لي مثلا ام بي 4 كتلقى بان الريزوليسيون هبطات بزاف. كاين عندنا ميم اوسي حتى ريموت باك اب. ريموت باك اب هو كتعطيك لا بوسيبيتي دو ريكوبيري لو ستوكاج سوا دو فاسون بلانيفيي او بيان مانيوال من دي في ار ولا من ان في ار ديالكم من كاميرا ايتترا، باش انكم ستوكيها في لي ديسك دور لوكال، لي ديسك دور لوكو ديالكم حتى لي ديسك دور لوكو سوا يكون عندكم ان ديسك دور اكسترن كونيكتي مع البيسي او بيان في الديسك دور ديال البيسي ديالكم. ميم اوسي كيعطيك حتى لا بوسيبيتي باش انك دير لوطو اكرازمون، كتقدر دير لوطو اكرازمون فيه. كاين عندنا ميم اوسي حتى لو هاي ديزاين تول. هذا سي ان اوتي كي فا فوز ايدي في لو ديزاين ديال لا سوليسيون ديالكم. كتقدروا مثلا تشارجيو واحد لاكارت هنايا، كتشارجي كارت ديال السيت وكتبدا كتحط لي كاميرا، كتبدا تحط لي كاميرا كل كاميرا في اون بلاسمون. هاد لوتي هذا كيعطيك لا بوسيبيتي برومييرمون بانك تكالكولي لا بون باسونت، يعني مثلا الا الشمعه مثلا هنايا نقرب واحد شويه تلقى مثلا ما بين هاد الكاميرا اللي غادي حتى السويتش ومن السويتش اللي غادي تاني فيها كيقول لك سي كوا لو دي بي بينير ولا سي كوا لو بيت لو دي بي اللي غادي لي من الكاميرا للان في ار مكتوبه هنايا. ميم اوسي كتلقى مثلا هنا اون باز دو دوني كتقدر تسيليكسيوني منها كاع لي سوليسيون اللي باغي انت تانستالي عند الكليان ديالك. دونك سافا دوني ميم اوسي حتى ان رابور تقدر تاكسبورتي هذاك لو رابور باش تبان حتى بروفيسيونيل قدام لو كليون ديالك. داكور هذا سي فريمون تري اوتيل في لو ديزاين ديال لا سوليسيون. جو فوز انفيت بانكم تحاولوا تخدموا به، فريمون تري انتريسون. اوسي عندنا حتى ستوريج كالكوليتر، ستوريج اند نتورك كالكوليتر. هذاك لو كالكول اللي كنت قلت لكم فوالا خاصكم تردوا ليه البال باش انكم ستوكاجي لهم شهر ولا شهرين ولا 3 شهور على حساب لا طاي دو ستوكاج اللي واخدين. سوا ديروا هاد لو كالكول اللي كاين هنايا، دونك ليسباس دو ستوكاج راه تقدروا تكالكولي باغ هاد لا فورمول. برومييرمون كتكالكولي لو بيت ريت. لو بيت ريت هو لو دي بي بينير. شنو هو لو دي بي بينير؟ كيما قلنا حنايا خاصك تكونفيرتي من بيكسل للبيت وتملتيبلي هذاك الشيء اللي خرج لك باغ لو فريم ريت. دونك هنا تكون عندك لا بوسيبيتي باش انك تخدم يكون عندك لو كيلو بيت. باغ لا سويت كتملتيبلي باغ 1000 باش دوز من الكيلو بيت البيت باغ سكوند ديفيزي باغ 8 باش دوز من لو بيت الاوكتي multiplié par 3600 باش دوز من سكوند للأور باغ 24 من الأور النهار multiplié par le nombre ديال لي كاميرا اللي كاينين multiplié par le jour كديفيزي باغ 10 على بويسونس 9 باش كتقدر تكالكولي شحال هي ليسباس دو ستوكاج نيسيسير بالنسبه لهادوك الكاميرات اللي عندك نتايا. سوا دير هاد الفورمول هادي او بيان تقدر تكالكولي هنا باغ هاد لوتي هذا. فهاد لوتي شنو قلنا حنايا فاش كنا كندويو على ليسباس دو ستوكاج ايتترا؟ قلنا برومييرمون il faut respecter le nombre ديال لي كاميرا
فوالا انا كيكتب لك النومبر ديال لي كانال هذه الاولى. الثانيه il faut respecter la résolution, frame rate, capacité ديال الانكودين. Et bien sûr خاص calculer ديال الفلو برينسيبال والفلو سكوندير باش تعرف اكزاكتومون في كل نهار ولا في كل سيمانه ولا في كل شهر شحال غادي تستوكي نتايا. داكوغ. عندنا ميم اوسي هذا ما بقاش هايك فيجن فيوز، هذا ما بقاش جات بلاصتو اي بارتنر. في رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكونوا دي فورماسيون ديدي بور هيك برو كونيكت اي بارتنر. بيان سور غادي يكونوا نون سيرتيفي، دونك جو فوز انفيت بانكم تحضرون باش تفهموا اكثر على الاي بارتنر كيفاش يقدروا يخدموا به. كاين لنا ميم اوسي حتى اي في ام اس، لي في ام اس 4200. Donc l'IVMS c'est un outil qui va vous donner une gestion globale, soit CCTV, contrôle d'accès, vidéophone, système d'alarme, mais il y a un produit de Hikvision. Mais tu peux ajouter fait en vif. Maintenant tu as la possibilité d'ajouter fait en vif, tu as seulement de Hikvision. Il est 3 fois rapide que la deuxième version, les cans, tu peux te connecter même aussi à l'Hiconnect l'IVMS. Mais quand tu connectes l'Hiconnect l'IVMS, tu peux te récupérer donc les vidéos qui sont à distance. Ok? Et c'est une gestion 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Et IVMS 4200, il fait partie de la famille VMS. Famille VMS, il est fait l'HIC central professionnel, l'HIC central enterprise, l'HIC central light, etc. etc. Donc il y a une comment dire? C'est pas les HIC central light, HIC central master. Donc, ce sont des outils qui sont payants avec licence. Je parle de l'IX central, mais l'IVMS c'est une version gratuite d'Yalo. Ok? Donc, بالنسبة اللي كنا كندويو على مثلا ملي كتبغي مثلا تاجوتي une caméra IP sur un DVR، فوالا خاص calculer la bande passante totale اللي خارجة عندك من الكاميرات كاملهم، et même aussi et même aussi تحاولوا تريسبكتيو لا بون باسونت اونترونت ديال دي في ار ديالكم. اي ماشي كاع لي دي في ار سون اكسيسيبل باغ دي كاميرا اي بي. هاد لا سيري ديال 71 ما تقدرش اجوتي فيها لي كاميرا اي بي. اوكي دونك هذا سيتي تو كونسيرنون لو دوزيام شابيتر. جو سي با سي فوز افي دي كيسيون ولا لا. انا غادي نعطيكم لا مان باش انكم تحلوا لي مايك ديالكم. Voilà. Oui, VMS réservé seulement pour les produits des cuisines. On peut ajouter fait en vif. Mais le HIC central là, HIC central, tu peux ajouter fait en vif. HIC central, tu peux ajouter fait des produits en vif. Ok, est-ce que vous avez des questions? Oui, allô. Oui, Marwa. بالنسبه للاستاب تولز كي داك لوبسيون ديال هيك كونيكت، علاش خصنا اكتيفيوه؟ لا علاش كتصلح دي؟ انا قلت لكم عندكم لا بوسيبيليتي انك تاكتيفي هي كونيكت من اس ا دي بي، ماشي اوبليغاتوار ديرها. وهي اكتيفيتي ولا ديزاكتيفيتي تما شنو تقدر تعطيني؟ لا بيان سور الا اكتيفيتي هي كونيكت من تما راه كتقدر تكونيكتا مع التليفون، وبيان كيكون عندك مثلا حسابات تكونيكتي الان في ار مع التليفون، يعني تولي كيوصلك هذاك ستريم في ديال لي فيديو اللي كاينين تما في التليفون، ou bien تقدر ديزاسوسيي avec un ancien compte ديال هي كونيكت. سيرتو مثلا ملي كيكون ان دي في ار اللي ديجا خدام عند شي كليان اخر وشرا مثلا واحد كليان اخر باش يانستالي عنده، كتلقى بان ديجا مازال انستالي فيه الكونت ديال الكليان القديم. دونك انت باش ديزاسوسيي كتقدر ديزاسوسيي حتى باغ داكور. اوكي داكور. حيت كان طرا لي واحد لو كا، واحد لو كليون عنده ان في ار افيك 8 كاميرا يبي واحد 2 كاميرات يعطيني لاباغي اورلين ما كطلعش ليا فيه كونيكت. اوكي هنا هذيك لابارتي اللي كتكون عندك لاباغي طالعه بان اوفلين، واش الكاميرا اللي اوفلين ولا دي في ار اللي اوفلين؟ لا الكاميرا طالع لي لي كاميرا، واحد 2 كاميرا من دوك لي كاميرا هما اللي طالع لي اورلين. لا واش فيه كونيكت ولا اش؟ في كونيكت. اي في ام اس تخدموا لي كاملين في كونيكت، يعطيني واحد 2 كاميرا اورلين. اوكي وبلاتي هاد لي دو كاميرا هذا درتي لهم ميزاجور ولا غير انالوجيك هادشي؟ لا اي بي كلشي اي بي.
وكاملهم هذيك لي كاميرا فيهم الميم فيرموير. ما جربتش ما عرفتش. حاول تشيكي الا كانوا كاملين فيهم الميم فيرموير. هذا ماشي اوبليغاتوار، مي كيكونوا مثلا علاش قلت لي كانوا ميم فيرموير لي سوليسيون اللي كانوا قدام تزاد فيهم واحد البوسيبيليتي بانك تقدر دير ليه ميزاجور باش تقدر تاجوتيه في كونيكت. مي هذا سولمون حاجه وحده اللي تقدر ديرها برومييرمون. ثاني حاجه حاول هذوك لي دو كاميرا تكونيكتيهم ديريكتومون افيك لو هي كونيكت نشوفوا واش غادي يخدم فيهم ولا لا. داكور واخا. انا غادي نخلي لك الايميل ديالي، انا نخلي لكم الايميل ديالي هنايا في لابوات ديال الشات. عافاك عطيني بلوس دانفورماسيون على هاد البروبليم اللي عندك باش نلقاو ليه سوليسيون. داكور واخا. عرفتي عييت ما قلب ما لقيتش شي سوليسيون. اوكي ها هو الايميل ديالي، انا حطيت لكم في البوات ديال الشات. سي بون نوضي ميرسي. اوكي مرحبا. اوكي difference between IVMS and Hilux Vision. ما كايناش اون ديفيرونس ما بيناتهم، سي كو برومييرمون Hilux Vision ديدي بور لي برودوي Hilux و IVMS ديدي بور كاع لي برودوي دو Hik Vision. Hilux Vision سي المهم ما كايناش اون ديفيرونس بيناتهم، كاملين كيخدموا بلي ميم برينسيپ. هو باسكو هذوك لا لين بوحدها بحال واحد ديبارتمون من الشركه سماو هايلوك، خرجوا لي زابليكاسيون ديالهم كاملين بوحدهم سماوهم على السميه ديال هايلوك سي تو. اوكي كاينين دوطخ كيسيون؟ الو Non. Ok, s'il n'y a pas d'autres questions. Oui, une question au niveau de stockage. Donc, comment ça veut dire optimiser le maximum de stockage pour les caméras analogiques? Donc là, pour optimiser le... Caméra analogique. Ça veut dire le réglage qu'on doit normalement le faire pour optimiser le maximum. Analogique ou IP? لا انالوجيك. بالنسبه للانالوجيك راه كتقدر انك تكبر من لا كومبريسيون او نيفو ديال دي في ار. ملي كتكونفيغور في دي في ار كتقدر انك دير لا كومبريسيون، هذه اول حاجه. ثاني حاجه تقدر ديرها هو نقص من الفريم ريت. ملي كنقول لك نقص من الفريم ريت هنا شويه صعيب، علاش؟ لحقاش الا نقصتي من الفريم ريت ليماج ما كتبقاش عندك فلويد. شنو كنعني انا فلويد؟ سي دادير كل الفريم ريت شنو هما الفريم ريت؟ شحال من فريم بار سكوند. وي جو كومبر. دونك الا نقصتي نتايا من الفريم ريت شنو غادي يوقع لك؟ كيبان لك بحال الايماج كتبدا كتقطع. وي داكشي علاش حاول تقلب على لوبتيموم. الا مثلا كنتي الكاميرا حاطه في واحد لومبلاسمون اللي ما فيهش بزاف ديال الموفمون قدام، دونك ديك الساعه تقدر تنقص من الفريم ريت ديالها هذيك واحد شويه. او بيان مثلا محطوطه الكاميرا في شي بلاصه اللي فيه موفمون بزاف كبر من لا كومبريسيون ديال H265 ولا دي في ار. دونك هذيك دير لو طرافاي ديال لا كومبريسيون دون سو كالا ماشي الكاميرا مي دي في ار. Parfois le DVR lorsque on active avec la H264 plus, est-ce qu'il a normalement ce que je dis ils vont faire 50% de la bande passante et plus le stockage. Est-ce que c'est vrai oui ou non? وي كتقدر بانك تيكونوميزي 50%، مي كما قلت لكم سا ديبون دو لا فاريابيليتي. فاريابيليتي ديالاش؟ فاريابيليتي ديال لا سين. كما قلت لك الا كنتي حاط الكاميرا على الاكستيريور دونك كاين بزاف ديال الموفمون قدامك، واخا تاكتيفي هذاك لو بليس ما غاديش يوصل لك حتى 50%، يقدر يوصل لك 25%. يعني في مسمح لي يقدر يستوكي لك مثلا كما قلنا حنا شهر، يقدر يستوكي لك شهر و10 ايام، شهر و5 ايام بحال هكا. Donc là c'est ça dépend les mouvements. على حساب لا فاريابيليتي ديال لا سيل اللي عندك اكزاكتومون. Donc si on diminue normalement la résolution au niveau de stockage, est-ce qu'il y a au niveau de stockage la résolution d'enregistrement? خويا لو سون راه ما كنسمعوش مزيان، ما كنسمع والو. وي الو لا انا كنسمع. Je le même chose. Oui, on vous entend bien. Je pense problème عندك انت. Mais la question c'est on diminue normalement. خويا كاين بروبليم دو سون عافاك ما كنسمعوش شنو. S'il vous plaît جاوبوني بالنسبه لي زوتر بارتيسيبون. شنو البروبليم عند تو الموند ولا غير عند الشيف؟ Non, pour moi c'est bon. C'est-à-dire c'est bon. Non, c'est bon. Oui, pour moi c'est bon. C'est bon. Je pense باقي لا بروبليم عنده هو في الانترنت peut-être. Pour moi c'est bon. Ok. Donc عاود تحلي عفاك الكيس نسيت. La question
Ma question, c'est que si on diminue un peu normalement plutôt plutôt le mégapixel dans l'enregistrement. Supposons 2 mégapixels, si je le diminue en 1 mégapixel. بيان سور هذا راه غادي نقص لك من الكاباسيتي دو ستوكاج بيان سور غادي ايكونوميزيك من الكاباسيتي دو ستوكاج مي انت جايب مثلا كاميرا ديال 5 ميجا وخدمتيها للكليان ب 2 ميجا عندها شي سونس Ah oui, je comprends. Et parfois le client, ça veut dire l'emplacement, ça nécessite pas beaucoup normalement de la visibilité, mais ça veut dire la durée. Parfois, ça veut dire compte sur la durée que sur plutôt la visibilité parfois. هذه متفق معك. تقدر مثلا تسيباري بحال هكا ندير واحد الجروب تعطيه مثلا 2 ميجا وواحد الجروب اللي كاين في الاكستيريور ومحتاج انها تكون واحد لا فيزيبيليتي واحد الفلويديتي طالعه تطلع عليه من الكومبريسيون كتبقى بحال هكا كتقلب على لوبتيموم ديالك. هذه ماشي اون فورمول اللي غادي نعطيها لك ريسبكتي مي هذه كتجي مع الاكسبيريونس. اوكي سي بون. وعلى حساب لونفيرونمون اللي صافي فيه نتايا. اوكي ميرسي. مرحبا. بالنسبه للستوكاج اون لين كاين دي زابورماسيون ستوكاج كوا لين كلاود انا جو في كومونيكي معكم واحد شويه على ستوكاج كلاود لحقاش بدينا كنديروا لانتروداكسيون شويه مع الهيك برو كونيكت وغادي ندوي لكم عليه سي بون اوكي سي بون دونك s'il y a pas d'autres questions ناخذوا une petite pause ديال 15 minutes اوكي et par la suite غادي ندوزو le troisième chapitre اللي غادي تكون فيه l'installation câblage et configuration. C'est bon.